صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تحية كبيرة للناس فاس والناس فواسه. ايوا يا خوتي، اليوم يلا خوتي فقنا من النعاس، عرفتي راه فقنا يا خوتي، فقت مدقه مع بقيت قصاره في ال live الصباح. اللي متبعني في التيك توك راهم غادي يشوفوا. ايوا خوتي، اليوم جينا نفطروا في واحد المقشه هذا هنا في فاس، واعرة، سميتها حلويات بسم الله، سميتها حلويات بسم الله اخوتي. المهم اخوتي، شوف، قال لك اختي كيديروا اتاي زوين، قال لك كيديروا العصر، وقال لك كيديروا يا اختي الخليع المهم شوف، انا حتى اخوتي غادي ندوق وغادي نعطيكم رايي. راكم عارفين انا ما تنكذبش، كنجينيش انا زوينة زوينه، ما زويناش ما زويناش، ما في لا يتحاسب اخوتي. صافي، خليكم معايا اخوتي حتى يجيب ليا الفطور ديالي، حيت طلبت فطور فاسي، طلبت الخليع واتاي باللويزه وعصير، واخا ما غاديش نشربو ماشي مشكل. يلا خوتي، خليكم معايا تيجينا الفطور وانا معاكم. ايوا يا خوتي، ها هو جانا خوتي بريد داتاي، دابا كنتسنى خوتي الخليع ديالي يجي. ايه يا اختي، ما عرفتش عطا البراد ديال احساس احسن من ديالي، شوفي شحال cute. لا، هذه واحد بلدي وواحد خليكم معايا خوتي تيجيني الخليع. ايوا خوتي، la commande ديالنا هي جات، عندك نعطيكم رايي، بسم الله. تتاكلي انتم دنيا كيفاش تتاكل الخليع ديال فاس. انتم شوف شوف، انتم تنفطروا مع الصباح، انتم ها هي ناضيه وداكشي كلشي واقف. خليع ناضي. داكشي ناضي. بيض اخوتي ناضي، فطور فاسي 100%. داكشي ديال الفطور فاس. يا سلام. ناضي. يا سلام يا انتم سلام. ضرب في الطيج. ناضي كناضي. ياك. الصراحه. انتم. الله يحفظك اخويا، شكرا. شكرا، انتم كما تشوفوا. jus d'orange. انتم. يا سلام يا سلام، شي حاجة ناضيه فوق النص. الناس اخوتي اللي ساكنين في واد فاس، مرحبا بكم في حلويات بسم الله، شي حاجة ناضيه، شي حاجة زوينة. فواد فاس. وبنا، يا سلام. انتم. انا خوتي الدنيا. دابا غادي نفطر. المقصده جات اخوتي في واد فاس، سميتها حلويات بسم الله. ها يا خوتي في مكتوبه، كيديروا اللي بغيتو، خصوصا رمضان اخوتي قرب، خصوصا اخوتي رمضان دابا قرب ما شاء الله. الا بغيتو تاخذوا الجبان، حلويات، اللي بغيتو، اي حاجة تكومونديو عليها توجد لكم اخوتي، كيديروا لك شي زوين صراحه. دابا دقت فيه الخليع عجبني. سكو راحتك. ايوا يا خوتي، يلا خليكم معايا خوتي تنفطر ونعمر كريشتي ونرجع معاكم. تهلا. زعما ماشي هما دوق. ايوا شوفوا يا خوتي، شوفوا شنو وقع لي خوتي، جيت كيفاش، شوفوا وجهي يا خوتي حمر. دابا نتسنى حتى الغدا عاد اخوتي غادي غيبرد ليا وجهي، ولكن نفيسة وجهي بدا كيبرد شوية ياك على قبيلات، ياك بدا شويه، اللهم لك الحمد. جاب الله يا خوتي هاد البازل اللي كندير بعدا، شعري مشعكك، ويلي ويلي ويلي، واه يا ربي، ماشي مشكل. المهم اخوتي، عمرت كريشتي، كليت اخوتي الخليع، احساس اللي كلا الخليع انا كليت غير شويه. ايوا اخوتي، كما قلت لكم، ها هو عز الدين المخرج ديالنا دابا مسكين، دابا عز الدين بقوة اللي عنده الافكار، راسو شاب راسو شاب، كيكون مسكين قاعد كيبقى يدير سكتوا الافكار سكتوا الافكار. ها هو معصب. عندك شي عقل انايا. شد لا خويا عقل بالكلام، ما عنديش العقل. لا، ما عندك. كون ما كانش عندي العقل كاع ما تلقاني جالسة حداك. ايوا المهم اخوتي، نخليكم دابا غادي نمشيو اخوتي، عندي شي الحوايج غادي نقضي اليوم، عامرة عامرة، عندي اشهارات، عندي الناس كيتسناو بزاف بزاف، تابعني نمشي نشوف الميك اب، ندير سيل الملابس. المهم غادي تشوفوا كلشي اخوتي في الفيديو. يلا خليكم معايا، واللي بغات شي اشارة شي حاجة تواصل معايا. واخا راني programme عامر اليوم، فجيت الفاس والله حتى عندي programme عامر plein. يلا اخوتي خليكم معايا. اختك اختي ضرب علينا الصف، انا شتي اختي ضرب علينا الصباح اختي اليوم بصويه، اليوم صبحت انا في صف الصباح حيت تمارا ما ندير. المهم اخوتي، اليوم جينا اخوتي نفطروا واحد المقشده واعرة يا خوتي في واد فاس، سميتها. حلويات. بسم الله خوتي، ندخلوا اليوم غادي ناكلوا الخليع الفاسي. انا توحشت اخوتي الخليع الفاسي، توحشت. يعجبني الخليع. احساس اخوتي قال لك باغي يضرب حتى هو الخليع. اييه. يا انتو، هيا خوتي نوريكم، هانتوما شوفوا، لا كاينين الناس، كاين حتى الفوق ياك؟ غنطلع الفوق. هو صافي حتى كاينين الناس الفوق، ما كاينش الناس الفوق. الله يحفظ لينا سيدنا، الله يحفظ لينا ملكنا. شوف المغربي، شوف شوفوا ما شاء الله والصلاة على النبي. الله يحفظ لينا سيدنا يا رب. ها انتم اخوتي بغيتو تجلسوا الفوق بالنسبة للعائلات، لا بغاو اخوتي يجوا يطلعوا اخوتي يفطروا هما وعائلاتهم. ها انتم اخوتي، ها شوفوا هنايا، ها انتم كاين هاد البلايصه. دابا اخوتي راه هنايا في الصباح راه كيكون اخوتي الدنيا عامرة، عرفتي 7 الصباح راه ما تلقاوش بلاصتكم هنايا، وهذيك كتولي كلها عامرة لحقاش الناس اخوتي كيجيو باش يفطروا. ها انتم كاين الفوق وكاين اخوتي التحت. ها انتم يعني داكشي كيطيب قدامكم، ماشي زعما غادي تقولي شي، كلشي كيطيب اخوتي قدامكم ما شاء الله. ها انتم شوف، ها انتم اخوتي باش تعقلوا على انا بغيت نوري لكم الدخلة كيفاش دايرة. ها هي اخوتي حلويات، بسم الله. ها انتم اخوتي اللي بغيتوه موجود. ها شوف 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 في وريهم انت. ها انتم بسطيله ديال الدجاج، les quiches هذه حادية شوية، هذه بسطيله الحوت، هذه هذه. ها انتم هذا اخوتي المسمنات. كاين اكريش، كاين مسمر، كاين اللي بغيتوه اخوتي، كاين مسمنات، كاين حريشه، هذه ديال البلبوله. البلبوله هذه، البلبوله. هذه البلبوله هذا اخوتي، وهذه حرشه عادية، هذيك سميده. هذه حرشه الحمراء، هذيك حرشه الحمراء. دابا بالنسبة للناس اللي عندهم المصران بحالي انايا، هذه هذه واش ديال الزرع؟ فيها كل شيء هذا. لا ما فيهاش السميده. لا شوف. ندوق، بسم الله. انا ندوق اخوتي نشوف. زوينة بنينه حتى البنه ديالها زوينة. لا لا واعرة اخوتي، حلوة الصراحة. بارك عليا. ها انتم اخوتي اي حاجة بغيتوها جيو اخوتي المقشده كاينه في واد فاس، مساحة حلويات، بسم الله. ايوا ها انا رجعت لكم الخوت من بعد ما مشيت فطرت، وجيت اخوتي اليوم باش ناخذ اخوتي حويجات، وكنتصدم اخوتي كنلقى من المحل الصديق ديالي قديم كنت كنقرا انا وياه. راه ما يمكنش اخوتي، ما يمكنش، تصدمت حق الله كان عندي عزيز. وصور ديالنا عندنا. ها انتم اليوم قرروا بالاجماع ان style ديال دنيا بيلا غادي يتبدل، ولاول مرة غتشوفوني لابسه السروال في حياتكم، لاول مرة. وجاك زوين. ما عرفتش اخوتي، عطيوني الراي ديالكم انتم اخوتي. عرفتوا المحل، عرفتوا مول المحل فين جا، فهمت اخوتي؟ يعني ما ديوش معايا انا، ديو اخوتي مع مول المحل. s'il te plaît بلاتي. ثلاثة. مرحبا بكم في ايميلين. ايميلين معروفة فاس الحمد لله بالاناقه ديالها وبالجوده ديالها، كلشي ب 99 درهم. جوني خوتي وجوني ضيافي من دنيا vraiment غنية عن التعريف، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف، وصديقه ديالي بزاف، وسي احساس الله يعمر اسلها، ناس زوينين بزاف، وليا الشرف يجيو عندي. ومرحبا بكم، راه كلشي ب 99 درهم، والمحل اللي كيتواجد قرب من عاصمة الدجاج en face البيتزا العمراني. مرحبا بكم، كلشي ب 99 درهم، ومرحبا وصحبه قالوا ثانية. انت ما تصوريش زعما. عاد تعرفني حاجة. ما عندكش مع تصور. ماشي photogénique انا. شوفي انا صورتي امين. باش نبان. خوتي اخيرا رجعنا خوتي للدار، حيدت حوايجي، بدلت اخوتي، لبست بيجامتي، حيت عندي اخوتي واحد الحفلة غادي معروضين اخوتي واحد الحفلة. ايوا اخوتي دابا غادي نجبد اخوتي حوايجي، شنو غادي نلبس، شنو غادي ندي. يا الله اخوتي، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.